أمس وقفنا هنا بعد معاناة مع البرد. وصلت الرياض يا رجل من الساعة 1 وأنا ألف، وصلت هنا يمكن على 2 إلا. قلت خليني أطلع برا الرياض على طريق القصيم يصير أقرب. وهذا الاستراحة. بسم الله. يصير كذا خلاص على القصيم. أوه، نسينا نلبس ذي. الله، هو يا كذا يا كذا. هذا كذا كتير يا ابني. تمام، وهذا خلاص ما له داعي. ايش الحوسة ذي؟ البس هايبة لو ينفلت عليك واحد دحين مشكلة يا اخي. يوم تكون حالها كذا بدون قفاز داخلي اريح بكثير. طيب يا الحبيب، وش باقي؟ خلاص نقول بسم الله يا مسهل. يصير باقي نعبي بنزين، ناخذ جولة كذا بس تأكيدية. جولة تأكيدية. يطيح شيء مهم ولا حاجة كذا فما تضمن. أعانك الله، شغل البردي. المشكلة إن صار شيء ولا شيء يتحملها، صار حادث والله يتحملها. عشان كذا سبحان الله الناس تسوي هروب في الخلاء بعيد ولا تسلم. يا مسهل. يصير نعبي بنزين ونتوكل على الله. خلصنا امورنا والشمس بوشك. والله اني لا لبست ولا شيء، البرد. اشوف ان الجو ما يحتاج انك ايش. ما يحتاج تلبس، مع ان القصيم اليوم درجة حرارة 8، اللي اعرفه درجة حرارة 8، ويصير همبات هناك ان شاء الله. نبغى نشوف القصيم بعد الامطار، تمشاية وناسة وتغيير جو، طالما ان في وقت ما به مشكلة. يبيع حطب، بس الحطب هذا اللي من برا زي اللي في ساكو، هنا ممنوع تحطب. الناس تكشت هنا ما شاء الله. هذا من اليمن، اليمن يا شيخ لا الحق. طيب نطلعك ونطلعك. والله داعس، والله داعس يا شيخ، انت ضيف المفروض تكون نظامي. والله ما عاد اشوف. والله يا سوالي وش هو؟ سبحان الله، اليمن. عرفت اللوحة اليمن. والله دائس، الله ييسر لك. انت بالساهر بس. كل الرحلات ما في رحلة سبحان الله تكمل، لازم يصير شيء، لازم ينقص شيء، لازم تنسى شيء، لازم مثلا انت نفسك في حاجة ما تجي تتغير موضوع ثاني، تبغى طريق ما تلقى تروح طريق ثاني. فهذا العوائق شيء طبيعي، شيء طبيعي. زي دحين صارت ظروف ما قدرت اكمل، رجعت خلاص ما بدك حيلة، ظروف عائلية والدباب يبغى له كمان شغل. فانت الحين ما انت متهيأ، بس كويس، جولة حلوة، تغيير جو، مناسبة، دخلنا دولة جديدة. فتفاءلوا بالخير تجدوه ان شاء الله. الايام جاية يصير نطلع بإذن الله جولة خليجية كده حلوة. والله أمنيتي صراحة عمان، صلالة. الله يرزقك يا رب، الله يرزقك لبن ماعز. الأردن لا، الأردن الحالة دي، هذه قصة الحالة، هذه مشوار الحالة ذا، تعدى لين عمان تروح. فعندك خيارات كثيرة. احنا اللي يحكمنا الاجازات، واخوكم ما عنده خبرة يعني experience في الدول والاجراءات والشغلات دي. والله الواحد وده صراحة ياخذ له جولة حلوة يتمشى فيها. فخليك قريب يا ابو الشباب، هنا الكويت، عمان، البحرين صراحة ما كفتني اللفة اللي فيها، فيها أماكن حلوة، مروق ماشي 100، العالم وراه طيطيط طيطيط، مروق هو بنته، الظاهر يعطيها قصة. لابد الرحلات دي تصير لك قصص يا رجل، ولازم تتعود. أهم شيء إنك ما تنسى أغراض مهمة، محفظة، جوالات، مفتاح خارجي مو مفتاح دباب يعني، أشياء مهمة تحطها فوق الشنطة اللي فوق اللي وراك ذي وتنساها تمشي. يبغى لا، والشنطة الشنطة الجانبية تكون مفتوحة مثلا تحط فيها أغراض، شنطتك اللي قدام ذي ترى كثير ينسونها. روق في الدباب، روق كذا وخذ 360 درجة على الدباب، تأكد حتى من الشواحن مراكبة ولا لا. أنا الشاحن بعض الأحيان مو راكب يطير، عارف يعني. يحتاج لك قبل أي مشوار لو إنه مشوار صغير يبغى لك تسوي لك search كذا، تأكد من الأغراض. okay، توكل على الله. يا عربان المحطات وين؟ يا لطيف الحفر، ما ابو محطات، وين المحطات؟ الميزة الثانية في 890 يعني ما شاء الله 400 كيلو وانت مرتاح، 20 لتر يعني 400 ما شاء الله تبارك الله. وتعبي، ما ودك توقف تعبي، بعض الأحيان برد، هواء، غبار. هذه ميزة الدبابات الكبار، تانك الكبير يريحك من كل شوي توقف تعبي، كل شوي توقف تعبي. لا خلاص 400 كيلو يا رجال، 600 محطة قدامك وبراحتك، حتى احتمال انك ما تحط جاكات، او تحط جاك صغار كذا ابو اثنين ونص، اثنين ونص على الجنب، خلاص امورك طيبة. يا اخي تمنيت البلاستيك القى له حل. هذه من قوة الضغط تكسرت دي. فقط القزاز يعالج لك اياها، لكن بلاستيك الا تغير، او انك ترجع هذه القفزات السود وخلص، عشان تحتاج بعدين تركب اللي فوق هذه. وقفت اتاكد من الكفر بس طلع طيب، استغربت انا. انا اعرف اذا يروح ويجي اعرف انه نايم خلاص، مودع. ولا شكل الطريق والله بالخير، يمين يسار تمام. بسم الله. اوه شوف شوف شوف، والله يا رجل ضربت في حجر. طالعة يا ولد طالعة. بسم الله بسم الله. ايش هذا؟ اثر. هيا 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 هيا. بسم الله بسم الله. غلط اصلا تجي زاوية حادة دي، لو زي هذه معليش، لكن ارتفاع كذا صعب. وحصى. شوف هذا الخطوط هي اللي تسبب مشاكل، هذا اللي خمني. لا وفي كمان هنا، شوف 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 الطريق، والله يا شطفة بحصى، يا حلو الدفا، يا حلو. من في البحرين انه ما بدك تخيم، على كلام بادل ما ادري، قال لي وين بدك هناك تخيم، مشكلة. فما لك الا فندق تخيم هناك في البحرين. وين تخيم؟ يعني هلا وين يخيمون؟ يعني البيكرية اللي هناك يجون هنا، ياخذ لك جولة على الخبر، الرياض، المدينة، تمشى شوي، يبيت في كل مكان، خاصة الأجواء هنا حلوة الشتوية والعلا. عندك أماكن كثيرة بالمملكة ما شاء الله. يا الربع ترى عدينا مسافة محطة ما في، وش القصة؟ ويا زين القصيم والله كان شر بردها. أنا لاني لابس جاكيت داخلي ولا شيء. يا الله محطة قريب. أنا شكلي بخترع لي أجيبه من هنا بس، طلعه وشفاط، لا تفك ولا شيء، وريح دماغك. والله فعلا ما في محطة يا ولد، ما في محطة. انظر شوف يا لطيف، هاوية هنا. ها شوف ما في بنزين، وهذه نكبة ولا شيء باين في الأفق، فقلت أرجع المحطة دي اللي رايح للرياض. أأمن ولا نجيب العيد، وفي كل شيء فيها. أنا عارف الخدمات كلها يمين وانت رايح الرياض، لكن وانت جاي ما في شيء، يعني ها قليل. قبل شوية عديت على محطة ما فيها بنزين بس بنشر، لكن إن شاء الله نجمل بإذن الله على مهلنا لين ما نوصل المحطة. على طول الهوا هنا. يساري، وانا رايح ما في هوا والامور طيبة. الهوا يدفك يقول لك روح روح القصيم، امشي روح. هنا يقول لك وقف لا تروح الرياض. يقول حدي ولا تزود ابد مرة، تراني بأطفي والله يا كريت كر. يا رب ما حد يوقف قدامي، شكله بيطفي. لا زين زين زين، جمل بطل يا رجل، ما شاء الله ما شاء الله، كويس. يا الله والله كل شيء هنا بس أزبن. خلاص كيري باي، كيري باي، ايش بك متنح؟ هلم علي. حط بطاقة. خلاص يلا. اوه بيطيح. في واحد هنا مع كدرك ينزل ويتهاوش مع صاحب المحطة، أو صاحب المحطة هذا الهندي. الكدلك تعبيه 95، المليح عباه 91. وتقب هوشة بينهم. والله ستر بس ما هفه بكف، والله معصب. روح، ما في شيء يردك عن انك تطلع تاخذ لك جولات. بعدين يا اخي العمر مرة واحدة. وين المسجد؟ يقول لي ورا. العمر مرة واحدة يا اخي، فلها وعيش. بتقعد كذا متحزم متكتف. هنا مسجد وعلى الشارع مسجد. اطلع يا اخي مع ناس، جروبات، تمشى. دباب حلو ترى، حلو حلو والله، حلو حلو، كأنك تعيش الحياة صح. تشوف ناس، تشوف عالم، تغير جو. الله ستر، لا كذا ما ينفع. وين المسجد؟ بعيد يا ولد، خليني اوقف هناك واجي. الرايق.